يمه. ها يمه. ترضين ابنك يمه. بنفسه حاجة وهي كلش لا سهلة لا وبسيطة. يمه. لا والله يمه ما اقبل. شنو بنفسك عيني؟ قل لي. اريد اتزوج سورية. عزاني صدق؟ هاي اللي بنفسك؟ لا مو هاي اللي بنفسي. ها. اتزوج سورية. اي. ويجن خواتها. اي. وخالاتها. اي. وعماتها. صلوات. وطباني كاشخ. اي. وهن شي يقومن يسوون لي. اوها حيدوري ويا حلاته. إيه؟ اوها حيدوري وشو شيخ الشباب ومحلاته. هي هاي اللي بنفسك. اوها انا اللي بنفسي الاوها. باكر اريد هني يسوي لي اوها بالاخير. لا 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 لا. باكر اجيب خواتي أه؟ وبناتهن. ما تعرفن. نعرف نتدربها على اليوتيوب. أه؟ ونسوي لك يا هو يا هي. يا هو يا هي شنو؟ اوها يا حيدوري شو طوله حلو. يا هو اوها ابن عمي يا محلاته. باكر نتدربها يما. أوها. نسوي ليش تسلط علي يما السوريات؟ ايش بينا السوريات؟